وقبل أن أعود إلى السيد عدنان العديني أرحب مشاهدينا الكرام بأمين عام حزب الأمة الإماراتي الأستاذ حسن الدقي الذي ينضم لنا عبر الهاتف من اسطنبول. أهلا بك أستاذ حسن. إذن هو لقاء أول من نوعه يجمع بين ولي عهد أبو ظبي وحزب الإصلاح في اليمن، قيادات هذا الحزب. كيف تقرأ المشهد القادم فيما يخص معركة اليمنيين في استعادة الدولة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أشكر هذه الاستضافة الكريمة. لابد الحقيقة لكل المراقبين أن يبحثوا عن العامل الأساسي الذي غير المعادلة واضطر بن زايد وبن سلمان أن يلتقوا بمن شيطنوهم طوال 7 سنين من الثورة العربية أو من الربيع العربي. وواضح من مقابلة بن سلمان لقيادة تجمع اليمني للإصلاح قبيل اغتيال علي عبد الله صالح بأن الاغتيال هو الذي أدخل المعادلة أو غير وجه المعادلة تغييرا كبيرا وخطيرا في اليمن. البقايا أنا أسميهم بقايا فلول النظام الخليجي السياسي بعد أن فككوا مجلس التعاون الخليجي وقعدوا على أطلاله، وقعوا في أيضا خطأ استراتيجي خطير جدا، وهو أنه محاولة استرجاع صاحبهم القديم وهو علي عبد الله صالح إلى صفوفهم. واضح أنه شابه أداء أمني متخلف جدا، وإلا فإن مقابلة بن سلمان لقيادة تجمع اليمني للإصلاح أعطى مؤشر خطير جدا لإيران أو المشروع الإيراني الصفوي في المنطقة أن ثمة تغيير ما يحصل. ولا أدري أي عقل الحقيقة يمكن في رفة العمليات العسكرية التي تديرها الإمارات، أي عقل أشار على بن سلمان بأن يلتقي بالتجمع اليمني للإصلاح على الملأ وهم يخططون لعملية أمنية بمثل هذه الخطورة وانسلاخ علي عبد الله صالح من تحالفه مع الحوثيين. إذا نحن أمام مشهد خطير جدا وتغيير في المعادلة الاستراتيجية التي هي جانبين، جانب عسكري وجانب أمني. وواضح أن إيران قد كسبت المعركة هذه أو انتقلت إلى منطقة متقدمة في الصراع، ويعود النظام الخليجي مرة أخرى لكي يدور حول نفسه مجددا. هل هو الآن في وارد أن يحدث نقلة حقيقية واستناد حقيقي إلى قوى الشعب اليمني الحية في إدارة هذه المعركة؟ المسألة تحتاج إلى بحث طويل. طيب، أرجو أن تتفضل بالبقاء معنا أستاذ حسن. أعود إلى السيد عدنان العديني. أستاذ عدنان، سمعت ما تفضل به الأستاذ حسن الدقي من تغير في الأحداث في اليمن ودلالة التوقيت. الآن في خضم كل ذلك هناك من يتحدث على أن دولة الإمارات بشكل أو بآخر تبحث عن ميليشيات لتدعمها في المعركة في اليمن. هل يمكن لحزب الإصلاح أن يقوم بهذا الدور؟ أستاذ عدنان. أستاذ عدنان، إذا فقدنا التواصل كما يبدو مع الأستاذ عدنان العديني إلى حين عودته. على كل حال أعود إلى السيد أمين عام حزب الأمة الإماراتي الأستاذ حسن الدقي. سيد حسن، إذن هل يمكن القول الآن أن بوضع الاعتبار ما تفضلت به في إجابة السؤال الأول على أن لقاء الإمارات بالإصلاح سينهي ما كان يقال عليه قطيعة سياسية؟ لا أعتقد لأنه لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين، ولا ينبغي قراءة وجوه محمد بن زايد قراءة مختلفة وبمعايير مختلفة. فوجه محمد بن زايد في مصر وهو أخطر الوجوه، ووجه محمد بن زايد في ليبيا، ووجهه في سوريا، ووجهه في إدارة أيضا الشأن السعودي والانقلاب الذي حصل في السعودية. محمد بن زايد متخصص انقلابات. أول انقلاب بدأه في الإمارات عام 1987 على الدكتور سلطان بن محمد القاسمي حاكم الشارقة، وفشل ذلك الانقلاب إلى انقلابه الأخير على الأسرة السعودية وتنصيب محمد بن سلمان. فهذا ما تبديه الآن الإمارات الحقيقة ينبغي أن يقرأ وفق معطيات كثيرة جدا، ودفع دفع المسألة إلى اتجاه أن هناك معركة مع إيران يربطها مع أمريكا اتفاق نووي، وهو سقف الأحداث كلها. نحن أمام سقفين أساسيين. السقف الأول هو الثورة العربية واستحقاق الشعوب العربية ماضية إلى استحقاق السيادة مجددا، ولا مجال للتلاعب بها جعل الشعب اليمني ذيلا مرة أخرى لا للسعودية ولا لطهران ولا للإمارات.
كيف يستعيد الشعب اليمني حريته ومن ثم سيادته. هذا هو السقف الأساسي الذي نحن عليه. والسقف الثاني هو ما يربط إيران وأمريكا يعني من اتفاق نووي. وبالتالي طيب يعني التجمع اليمني للإصلاح أو قبائل اليمن أن تعرف إلى أين تذهب وإلى أي ساحة تدخل، لأنها إذا دخلت في أداء الدور الوظيفي يعني مرة أخرى فإنها لن تنجز للشعب اليمني شيئا. طيب أرجو أن تتفضل بالبقاء معنا مرة أخرى. أستاذ حسن، يعود إلينا السيد عدنان العديني. أستاذ عدنان، سمعت ما تفضل به أمين عام حزب الأمة الإماراتي. برأيك إذن هل لديكم مخاوف من أن يعني يكون هناك إرادة لأن يتم التعامل معكم بشكل أو بآخر كوكلاء لدولة من دول التحالف بداخل اليمن؟ أولا أنا لم أسمع كل الكلام، لكن ما أريد أن أقوله أننا في اليمن لا علاقة لنا بالمشكلات التي جرت في الإمارات ولا في السعودية، وهذه الملفات الداخلية لا تعنينا. يعني في النهاية نحن نحمل الملف اليمني. الملف اليمني سقطت الدولة ونحن بحاجة إلى استعادته، وإيران ضليعة بهذا الإسقاط. يعني إيران القوة التي دفعت بهذه الجماعة من بين التراب أنشأتها حتى صارت شجرة كبيرة، هي التي رعتها فكريا وإيديولوجيا وعسكريا، ثقافيا وعسكريا. بالتالي نحن في مواجهة مع إيران، ونحن بحاجة للتحالف العربي لخوض هذه المعركة. المسألة التي تتعلق بالدولة اليمنية هذه تخص القيادة اليمنية السياسية. نحن لا نحمل أنفسنا فوق طاقتنا، نحن في النهاية حزب سياسي وأحد مكونات الشرعية، وعندما نتحرك فهو في سقف الدفاع عن الشرعية ودعمها وعدم يعني وحمايتها وتوفير الشروط اللازمة لاستمرارها وتقويتها حتى تستطيع الدولة اليمنية أن تقوم على قدميها من جديد داخل البيئة اليمنية. استدعاء الصراعات في الدول الأخرى أظن أنه لا يخدمنا ولا يعني خاصة في الإمارات والسعودية لا يخدمنا أبدا. نحن أيضا بالقدر الذي ندعوهم لأن يساندوا وهم فعلا يساندوا الأمن اليمني، أيضا نحن لا نحب لأمنهم أن يتصدع وأن يتضرر. الموضوع يعني أخطر من مسألة أننا أناكف في بورقة مقابل ورقة. هناك دولة يمنية، هناك دولة عربية سقطت، وبسقوط هذه الدولة قد يتأثر الأمن الإقليمي المجاور بشكل كبير، ويفترض أن نركز على هذه النقطة ولا علاقة لنا بهذه بالقضايا الأخرى، ودورنا هو محدود في دعم الشرعية، لسنا الدولة ولا ممثلين لها. أشكرك نائب رئيس الدائرة الإعلامية لحزب الإصلاح الأستاذ عدنان العديني، كنت معنا عبر الهاتف من الرياض. بعودة أخيرة إليك أستاذ حسن الدقي، وفقا للكلام الذي تفضل به الأستاذ عدنان العديني، كيف تنظر إلى تعاطي حزب الإصلاح مع المشهد في اليمن وتعامله مع الفاعلين الإقليميين؟ بلا شك أن هناك مستويين يعني من التعامل سيضطر لها حزب اليمني للإصلاح. المستوى الأول هو المستوى الاستراتيجي، والمستوى الثاني هو المستوى التكتيكي. وواضح أن المستوى التكتيكي هو المسيطر الآن، لكنه المستوى التكتيكي إذا لم يكن له سقف استراتيجي بعيد المدى فإنه غالبا سيصبح يعني من يدخل في هذا المستوى سيصبح ورقة في أيدي الآخرين أو في المشاريع التي تتقاسم اليمن. نحن النظام الخليجي ليس أول مرة يدير معركة في المنطقة. النظام الخليجي منذ الحرب العراقية الإيرانية في الثمانينات، وكان هناك أيضا يعني اصطفافات شبيهة بما نجده اليوم بين مسقط وبين أبو ظبي وبين الكويت والرياض والدوحة وغيرها. ثم إنه يعني أخطر ما فعله النظام الخليجي هو دخوله على اليمن بالثورة المضادة وعبر المبادرة الخليجية. إذا لم نكن قادرين على أن نقيم الدور الخليجي في ظل المبادرة الخليجية، المبادرة الخليجية هي أحد أخطر أشكال الثورة المضادة. إذا كان هناك تدخل عسكري أو دفع أموال للانقلاب عسكري في مصر، فإن المبادرة الخليجية كانت هي البديل اليمني في المرحلة الأولى من امتصاص الثورة الشعبية في اليمن. ثم رأينا الأمور إلى أين تذهب. فيمكن تفهم تعاطي حزب الإصلاح للمستوى التكتيكي في إدارة المرحلة وفي الحصول على بعض المكاسب وفي تخفيف حدة الصراع إلى غير ذلك، لكنه إن فقد البوصلة الاستراتيجية فإنه بلا شك سيكون أكبر الخاسرين. والمعول كما تفضل الأستاذ المندوب الحزب، المعول هو على الشعب اليمني. الشعب اليمني في مرحلة حاسمة وخطيرة جدا، ولا يمكن عزل ما يحصل في اليمن عما يحصل في السعودية أو في قطر أو في أماكن أخرى. فإذا لم يمارس الشعب اليمني رقابة دقيقة ولصيقة
على مساره، وإذا لم يولد الشعب اليمني مشروعا سياسيا سياديا يعبر عنه، لا يعبر عن حبل سري موجود في الرياض أو في أبو ظبي أو في طهران. أشكرك أمين عام حزب الأمة الإماراتي الأستاذ حسن الدقي، كنت معنا على الهاتف من اسطنبول. كما هو الشكر موصول لكم مشاهدينا الكرام.